السلام عليكم اصدقائي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ورجعنا وياكم بفيديو جديد وان شاء الله يعجبكم. اليوم راح نروح سفرة، راح نروح انا واصدقائي نشوي على النهر، وان شاء الله الفيديو يعجبكم، خليكم ويانا. طبعا مع الاسف اليوم الجو يعني مو شمس بس، وان شاء الله نسوي لكم اجواء حلوة. الغراض مالتنا حبايب قلبي اليوم شباب، جبتوا الشكر، اهم شي الشكر. قان الهوى قان السائق مالتنا من البصرة سجاد، حي الله. من الناصر يا مسلم، منورين شباب، منورين. هذا المكان هنا وصلنا هسه. يا سجاد، يا سجاد، يلا نزل غرام، نزل يلا نزل. هاي جبناها هذيك نزلت ومن هاكو نزلت. عملنا عندنا تقبل هاي هاي. شوف هاي شلون حلوه. دير بالك شنو هاي؟ دير بالك انت، هاي سين. هذا المكان مالتنا مال الشو، هنا راح يصير هذا المكان على موقع مهرجانات. هاي هسه جاي نشق السمكة. هي اصلا وايد للعاده. هاي الزلاطة هنا. بشروا اشتغل الفحم. والله واحلى سجاد، تاج راسي مو ابوي. احلى ابو حسين ذهب. تسلم حبيبي. تعال لا تنتج، تعال لا تنتج. هذا المكان هنا مخصص بس للشو، يعني هاي منا للأخير. هاي يعني أي واحد يريد يجي يشوي، العوائل تيجي تشوي هنا. هاي تكمل تنزل تغسل هنا، أو يجنك ذني دوران أكل. هلو يمه شنو؟ يمه حليه والله العظيم. طين خبز، طين خبز. طينه ممكن طين خبز ما طين فيه. حيه جوعانات. هاي شنو؟
السلام عليكم. اليوم جيناكم بالمشويات. وهاي سفرتنا اليوم، والف عافية يا شباب. عاشيلك. هاك وين تخلي هاي؟ نخلي بعدين. والحمد لله والشكر، بعد ما خلصنا اكل هسه راح نروح. شوفوا الشاي، راح اشوفكم الشاي شلون سويته. شوفوا الشاي شلون مسوي الجدري. ولهنا اصدقائي راح ننهي وياكم هذا الفيديو، وان شاء الله يعجبكم يا رب. حبيت اشارككم هذا الفيديو اليوم، واتمنى من عندكم اللايك والاشتراك بالقناة، وانتظروني في فيديوهات جاية، وتحياتي لكم.